ما في حكومة قومية حكومة جديدة ولا حنسقط الحكومة. اللي سقطها اللي سقطها من الشارع لو عنده الناس. احنا حريات معاها لكن تخريب وزعزع على الامن اللي بيعملها اللي لاقيه في الشارع. ارهبهم الاعلام فتساقطوا كتساقط اوراق الخريف سيكونوا نادمين. سيكونوا نادمين اي شخص يميل عن الشرعيه الدستوريه عن النظام والقانون. المؤسسه العسكريه هي صمام امان البلد. ما اشملك احد. يا عالي الجبين يا صامدا في كل حين يا كريما للمحسنين والمخطئين ارفع الراس عاليا بقوه ولين فالاحرار سمعتهم معك في كل حين صخرة حبك لا تلين الشعب معك والله هو المعين. مضيت أكثر من 50 سنة من عمري في خدمة تونس. لم أسعى يوما لسلطة أو شعبية زائفة. قدمت التضحيات. أنا مقاتل مجاهد مناضل ثائر من الخيمة من البادية. أفنيت عمرا دفاعا عن أرضه وسيادته. على عيننا وراسنا شكر الله سعيك. لا رئاسة مدى الحياة. لا رئاسة مدى الحياة. لم أكن أنتوي الترشح لفترة رئاسية جديدة. أنا لو عندي منصب لو عندي لوني رئيس لو كنت لوحت الاستقالة على وجوهكم. حفظ الله وراء شعب تونس. عاش شعب تونس. الشعب الليبي في القمة.